السعوديون كبار أصحاب رسالة ورثة. العرب أمة ترث الأخلاق والدين مع بعض حتى وإن كان عداءهم مر. كل من يمثل دورا أكبر من حجمه سيسقط لا محالة عاجلا أم آجلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة عن مغامرات أردوغان وحقيقة زوال أو تقسيم جمهورية تركيا. في الحقيقة أن كل العالم يعرفون أن تركيا تمر بكارثة اقتصادية وسياسية وتشظي اجتماعي ما عدا أصدقائه الثلاثة: السراج في ليبيا، تنظيم الحمدين وتميم في الدوحة، ونصف حكومة الصومال. فقط لا غير. هؤلاء الذين رهنوا دولهم وثرواتهم ومصير شعوبهم مع مصير أردوغان الذي يبدو متهاويا أكثر مما يتوقعه أصدقائه. أحمد داود أوغلو في أكتوبر الحالي، يمكن في 6 أكتوبر، يرد على الرئيس أردوغان قائلا عندما طلب من الشعب التركي الصبر لأن المؤمن يخرج منه العسل عند الابتلاءات وهكذا. طبعا نتيجة لأوضاع الليرة التركية المتهاوية والمقاطعات التي بدأت تتردد هنا وهناك عند الشعوب العربية التي تضررت من نزوات أردوغان. فيقول إنه أكبر مصيبة تعاني منها الأمة والنظام التركي هو أنت يا أردوغان وعائلته. زعيمة أحد أحزاب المعارضة التركية تقول إنه بمجرد تؤمل نفسها إنه بمجرد ما يذهب أردوغان سوف تعود تجارتنا وعلاقتنا مع الدول العربية الكبرى ومع المنطقة لتكون كما هي. في الحقيقة أحمد داود أوغلو اللي كان وزير خارجية لأردوغان سنوات ليس غبيا ليقول إنه أنت أكبر مصيبة أنت وعائلتك على تركيا الأمة وتركيا النظام. هو يدرك تماما ماذا يريد وماذا يقصد، ويعرف أردوغان ماذا يقصد. عندما صرح أردوغان، وكان هذه التصاريح في أعقاب تصريحه في الدوحة، عندما قال إنه هناك دول ستزول وذكر الدول الخليجية وإنه تركيا سوف تبقى باقية للأبد. في الحقيقة حتى في نظريات التداعي هو يشعر بالخطر. الرئيس التركي يشعر بالخطر من زواله ومن تقسيمه، والمهددات التي تهدد تقسيم تركيا أكثر من مهددات تقسيم أي دولة خليجية ما عدا قطر طبعا، لأنني لا أعرف كيف يأمن النظام القطري على نفسه وكيف يأمن الشعب القطري على نفسه، وأردوغان من الدوحة وكأنه قائد للحامية التركية هناك يقول إنه هذه الدول ستزول، فهو ضمها ضمنا وإن استثنى، لأنه واضح يبدو أن القصور التي تجهز في يلوى للأسرة الحاكمة ربما سوف تكون قصور المنفى، لا نعلم. الأيام القريبة القادمة حبلى بالأحداث. عموما نعود إلى موضوع تركيا. تركيا الجمهورية هذه اللي أنتم شايفينها نشأت وفق مؤسسها مصطفى كمال أتاتورك ووفق مبادئ لوزان، والرئيس التركي نفسه يقسم القسم الجمهوري، وكل سنة يزور قبر أتاتورك ليقدم له الولاء والطاعة وليقسم على مبادئ الجمهورية التركية التي أسسها أتاتورك. طبعا هذا الخطاب في الداخل لدى الأتراك، هو لا يجرؤ أمام الأتراك
أن يقول أنه أتاتورك كافر وأنه خبيث وأنه علماني وأنه كذا. هذا الكلام يقوله للأخوان الأذلاء في العرب وعند العرب وباللسان العربي ومن خلال المنصات العربية التركية. فبالتالي يعني قوام الجمهورية التركية حتى نعرف قائم على مبادئ أتاتورك واتفاقية لوزان. اتفاقية لوزان عام 1923، وهي يعني ممكن يكون لدينا حلقة في كذبة الأخوان عن اتفاقية لوزان. اتفاقية لوزان ليس كما يردد الأخوان إنها اتفاقية مؤقتة أو كذا، بل هذه الاتفاقية هي من منحت تركيا شكلها الحالي، لأنه قبلها عام 1920 كان في معاهدة اسمها معاهدة سيفر. معاهدة سيفر هذه قلصت الحدود التركية، والتي وقع عليها الخليفة آخر السلاطين، وقع عليها الخليفة، قلصت حدود تركيا. يعني كما ترون باللون الأصفر هذه تركيا اللي باللون الأصفر، وبقية الألوان تمثل أرمينيا الكبرى، اليونان الكبرى، كردستان الكبرى، والعراق وسوريا. طبعا هذه الاتفاقية، اتفاقية سيفر، هي نتيجة للحرب العالمية اللي تحالف فيها الأتراك مع ألمانيا مع دول المحور عام 1914 ضد الحلفاء، وانتهت بهزيمة دول المحور ألمانيا وتركيا. على هذا الأساس حدثت اتفاقية سيفر، فأصبحت تركيا محشورة في زاوية معينة في الأناضول، وهناك في شرقها أرمينيا الكبرى واليونان الكبرى أيضا، وسوريا والعراق بديار بكر وبالمناطق هذه، وكردستان الكبرى أيضا في الجنوب. فأنت إزاء دولة وفق معاهدة وقع عليها آخر السلاطين العثمانيين، فأي عودة للعثمنة فأنت تعود مباشرة لاتفاقية سيفر. طبعا من الأكاذيب في هذه الاتفاقية وفي اتفاقية لوزان، الدول العربية كلها انسلخت من الدولة العثمانية من قبل الحرب العالمية. يعني الملك عبد العزيز دخل الرياض 1902، الدولة السعودية الأولى 1744، لم يكن هناك. الإنجليز موجودين في الخليج العربي من قبل 100 عام من الحرب العالمية الأولى، التي يكذب الأخوان أنه لولا الحرب والوقوف مع الإنجليز والاستعمار، في الحقيقة كان هناك أسر حاكمة في الخليج. مصر كانت مستقلة، يعني لم تكن تابعة للأتراك، يعني كان في إنجليز وكان في فرنسيين وكان في مماليك وكان في دولة وطنية بشكل أو بآخر. اليمن أيضا كان مستقل. الجزائر 1830 قبل الحرب العالمية اللي هي عام 1914. نعود لاتفاقية لوزان. حدث أنه مصطفى كمال أتاتورك أبو الأتراك قام بحروب استقلال سميت بحروب الاستقلال التركي من عام 1919 إلى 1923. هذه الحروب انتصر فيها على بعض الجيوش الغربية، وبالتالي عقدت على أساسها اتفاقية لوزان. اتفاقية لوزان منحت تركيا شكلها الحالي، بعد ما كانت اتفاقية سيفر معطيتها، خليني أقول لك، ركن صغير في الأناضول. هذه هي تركيا لو تلاحظون، من ضمنها مثل ما تشوفون هذا اللي باللون الأصفر، هذه الجزر اليونانية. تلاحظوا الجزر اليونانية اللي بالأصفر على حدود تركيا على بعد يعني بضع كيلومترات مباشرة. وهنا في الشرق، في شرق البحر الأبيض المتوسط، جزيرة قبرص. والجزء الشمالي هذا حدث أنه الأتراك أسسوا جمهورية اسمها الجمهورية القبرصية التركية، لا يعترف بها سوى تركيا في الجزء الشمالي. طبعا الثروات لو تلاحظون ترى هي في جنوب قبرص وحدود مصر وإسرائيل وفلسطين والدول العربية. طبعا هذه الجزر اليونانية هذه نتيجة لاتفاقية لوزان 1923، أكثر من 35 جزيرة. الوضع
في اتفاقية سيفر كان أسوأ من كذا. من ضمن اتفاقية لوزان، طبعا اتفاقية غير مؤقتة كما يكذب الأخوان، بل بالعكس الأتراك هم أكبر الكاسبين فيها، لأنهم استعادوا بعض الأراضي التي يدعون ملكيتها. من ضمن الاتفاقية هذا زي ما أنتم شايفين مضيق البسفور ومضيق الدردنيل. مضيق البسفور لا تملك تركيا السيادة عليه، لأنه مين فيه في الخلف هناك؟ هو طريق روسيا العظمى للمياه الدافئة. يعني تصور الآن لو أنه مصر لا تملك القدرة على التحكم في قناة السويس، كيف وضع الأخوان الأذلاء؟ كيف إيش حيقولون؟ الآن هذا مضيق البسفور ممر رايح جاي للروس، لا، وممر كمان للبحرية المصرية حتقوم بمناورات عما قريب مع البحرية الروسية وأمام أعين وأنف أردوغان. 1923 هذه الاتفاقية هي التي أسست الجمهورية التركية، والتي يحتفل ويقسم عليها أردوغان أمام الأتراك أنه لن يخل بمبادئ هذه الجمهورية، لأن الأتراك خايفين من العودة لمعاهدة سيفر، يعني الظرف الذي كان ما قبل أتاتورك. إلى درجة، شوف في مفارقة، في قصة هنا يجدر إلى درجة أنه آخر سلاطين الدولة العثمانية، آخر سلاطين العثمانيين كان اسمه السلطان عبد المجيد الثاني. هذا السلطان عبد المجيد عندما خلع أخذ معاه 150 من عائلته ونفي، فقدم طلب للملك فؤاد في مصر فرفض الملك فؤاد في مصر استقباله. طبعا الملك فؤاد موجود من الأول فرفض استقباله، مات في فرنسا وتم الاحتفاظ بجثمانه في أحد المساجد. بنته اسمها دار شهوار، هذه البنت جاءت إلى تركيا وقت عصمة أونونو لتقول له إن والدها مات وإنه وصيته إنه يدفن بجوار قبور أهله. رفض عصمة أونونو دفنه في تركيا، وبعده عدنان مندريس أيضا عرض على البرلمان التركي ورفض أن يدفن في تركيا. طبعا سعت البنت، بنت آخر سلطان عثماني، سعت عند الملك سعود بن عبد العزيز. شوف المفارقات التاريخية، سعت عند الملك سعود بن عبد العزيز. ابن من؟ ابن الملك عبد العزيز. السعوديون الذين كانوا أول مسمار يدق في نعش الاستعمار العثماني. اللي حدث أنه الملك سعود بعد 10 سنوات الرجل ما دفن. والأتراك، شوف أبين لك أخلاق العرب وقيم الإسلام عند السعوديين. أمر الملك سعود بجلب جثمانه من فرنسا ودفنه في البقيع كمسلم، رغم العداء اللي كان مع الدولة السعودية الأولى والثانية والثالثة. لكن السعوديون كبار أصحاب رسالة ورثة. العرب أمة ترث الأخلاق والدين مع بعض، حتى وإن كان عداءهم مر لكن فيهم أخلاق. عموما نرجع لموضوع تركيا وموضوع الجمهورية والتهديد الحقيقي. التهديد الحقيقي مثل ما قلنا بتقسيم وزوال جمهورية تركيا تهديد حقيقي، لأنه هناك حتمية تاريخية تقول أنه أي شخص يلعب دور أكبر من أدواره وأكبر من حجمه في الأخير تنقلب عليه الأمور. المغامرات الفاشلة التي يقوم بها شرقا وغربا وشمالا وجنوبا وليس لديه من الحلفاء الأقوياء، يعني حتى الأتراك يقولوا له أحد يخسر السعودية ومصر ويبغى يكون له نفوذ في العالم العربي والإسلامي، أول شيء تكسب السعودية ومصر وبعدين تشوف يعني وين أنت تبغى توصل. فأولا ليس له حلفاء، مثل ما قلت لكم السراج والدولة الهامشية في شرق الخليج، وسيزول. مغامرات فاشلة وفي القوقاز وفي شرق البحر الأبيض المتوسط. فشلت في ليبيا وفشلت في سوريا وفشلت في العراق، وستفشل في كل مكان. روسيا ضدك، أوروبا ضدك، أوروبا الموحدة ضدك، الدول العربية ضدك، سوريا ضدك، العراق ضدك، السعودية ومصر ضدك، والخطوط الحمراء تلاحق في كل مكان. هذه المغامرات
يخشى منها الأتراك، خصوصا مع الوضع الاقتصادي المتزعزع، يخشى منها الأتراك أن يكون هذا الرجل مسمار في إعادة معاهدة سيفر ونقض معاهدة لوزان بحكم الواقع وبحكم القوة التي يملكها العالم كله. يعني مثلا كثير منكم يسألني عن، في البعض طلبني على موضوع أذربيجان وأرمينيا. بالنسبة لأذربيجان وأرمينيا والتدخل التركي هناك، أيا كانت النتيجة في مصلحتنا. إن استفز الروس في مصلحتنا، إن الإيرانيين خسروا هناك والآذريين تحركوا في إيران فهذا أيضا في مصلحتنا. فكل الأمور بإذن الله تعالى تسير بالطريق، لأنه فيه دول عاقلة تعرف التوازنات الإقليمية والتوازنات الكبرى. ودائما ضحايا التاريخ هم القادة الذين يتمتعون بالحماقة والغباء ويظنون أنه لديهم قوة أكبر من قوتهم الحقيقية. والتاريخ الحديث والقريب والبعيد يعطينا عشرات الأمثلة على ذلك. أعود لكلام الرئيس التركي أردوغان، يقول أنه في الدوحة، طبعا مع الأسف أنه أحد المعارضة التركية وصف دولة قطر بأنها ATM، يعني مجرد صراف، وبالتالي فالرئيس التركي يتكلم كقائد للحامية التركية. أقول لك من العيب وعيب، خصوصا لما ينتشر هذا في فكر مسموم عند الإخوان الأذلاء الذين نشروه في أكثر من مكان ومن في أكثر من دولة عربية طوال 40-50 عام. من العيب اختصار الإسلام في العثمانيين لأسباب. أولا، العثمانيين لم يسلم على يدهم أحد مثلما أسلموا هم على يد العرب. يعني جدنا قتيبة بن مسلم الباهلي دخل إلى نواحي الأتراك ووصل إلى الصين وآمن الأتراك وعلم الأتراك القرآن هو والعرب الفاتحين، بينما تركيا لم يسلم على ما في، بل بالعكس خسرنا أسبانيا والأندلس وصقلية وجنوب إيطاليا وجزر كثيرة في البحر الأبيض المتوسط بسبب الحماقة التركية عموما. لكن أقول من العيب اختصار الإسلام في العثمانيين. هناك النبي محمد صلى الله عليه وسلم أقام دولة وأمة، وبعد الخلفاء الراشدين سقط في عهدهم أكبر إمبراطوريتين، هذه كلها دول عربية، سقط في عهدهم أكبر إمبراطوريتين الرومان والفرس. وهناك أيضا الدولة الأموية، وصلوا إلى حدود الصين وإلى أوروبا الغربية ومجاهل أفريقيا. وهناك أيضا الدولة العباسية، وهناك أيضا أخرى فارسية والمماليك الأيوبيين الذين تنكل بهم الأكراد الذين أنجبوا للأمة صلاح الدين الأيوبي. فالأتراك بصفة عامة أو الأخوان بصفة عامة، اختصار الإسلام في مرحلة العثمانيين، وهي المرحلة التي وصل فيها العرب والمسلمين إلى أدنى مستويات الرتب الحضارية، بلغت الأمية من المحيط للخليج أقصاها، سلمونا نهبا للجهل قبل أن نكون نهبا للاستعمار ونتخلص منه. عموما أنا بالنسبة لي أرى أنه تقسيم وزوال تقسيم تركيا أقرب ما يكون من تقسيم أي دولة خليجية. هذا أراه كما أرى الكاميرا أمامي الآن لأسباب كثيرة ذكرت بعضها. وأرى أيضا أنه أي كاره لتركيا فهو يدعو الله عز وجل أن يستمر هذا الرئيس المأفون الأحمق، لأنه سوف يسقط الجمهورية التركية التي أسسها مصطفى كمال أتاتورك. وأي محب لتركيا مثل أحمد داود أوغلو، مثل أحزاب المعارضة، يدعون إلى انتخابات مبكرة في 21 لطرد هذا الرئيس وطرد حزبه وعائلته
التي تورط تركيا في مشاكل كبرى سنراها تباعا. الظاهرة الصوتية لا تحقق شيء على الأرض. أنت اكتشفت مدري فين، رديت على ماكرون، عملت بكذا. السياسة أفعال على الأرض. أما أنك تحط سفينة وتسحبها بعد 10 أيام وبعدين تردها وبعدين تحطها، كل هذه المفاوضات، تسخين الأجواء، محاولة الوصول إلى طاولة المفاوضات. نعرف أنه علة تركيا أنه لا يوجد فيها طاقة ولا يوجد فيها غاز، وهي كل تحركاتها ممكن تفسيرها من هذا الباب، وهذا موضوع لحلقة أخرى سوف نناقشها قريبا. ولكن كل من يمثل دورا أكبر من حجمه سيسقط لا محالة، عاجلا أم آجلا. نلقاكم على خير إن شاء الله في حلقة أخرى. لايك وسبسكرايب إذا عجبكم الموضوع، وانشروا فيما بينكم، ومع السلامة.